السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في برنامج الطبخ في عالم توكا بوكا. طبعا أعزائنا المشاهدين، مثل ما تشوفون اليوم ويانا 4 متسابقين، وكل متسابق منهم راح يعرض لنا طبق الرئيسي واللي هو راح نوديه للجنة الحكام، ولجنة الحكام راح يختارون طبق واحد فقط من الأطباق الأربعة اللي راح يفوز ويانا بالجائزة الكبرى، وهي الكأس والمبلغ المالي. وها ويانا ضيفة مميزة وهي رقاوي توكا بوكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا المشاهدين، ونتمنى لكم مشاهدة ممتعة. okay، هسه انتم المتسابقين ركزوا وياي كلش زين. okay تمام حاضر. شوفوا، انتوا راح تاخذون كل واحد منكم سلة وتروحون للمطبخ مال توكا بوكا وتختارون الاكل وتقدمون للشيفات. تمام. يلا خلينا نوزع السلات. رقاوي توكا بوكا. تمام تفضل. شكرا. تفضلي، تفضل حبيبتي، تفضلي. هسه احنا انا ورقاوي توكا بوكا راح نروح للمطبخ، وانتو اختاروا اي شيء تريدونه عمود تجهزون الاطباق. تمام يلا خلينا نروح بسرعة. يلا تعال خلينا نروح. يلا يلا. وهسه انتو وقفتوا بالمطبخ، وراح اكو وقت عداد وراح اشغله، وراح يبدا الوقت بعد 1 2 3. بدا الوقت. يلا اخذوا الاشياء اللي تريدوهن. okay همبرجر 1 2 3 4. 1 2. يلا بسرعة. okay هسه انا حاضر البرجر. okay يلا خليني اجيب الاطباق. okay خليني اختار ذي الاطباق. okay يلا اجهز. اني راح اسوي okay البطاطا المهروسة. okay 4 1 2. على راحتكم ولا تستعجلون حتى لا تغلطون وتعيدون كل شيء من البداية. تمام تمام تمام. okay يلا خل اعوف مالتي هنا. يلا خل اجيب اطباق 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 هذني. okay يلا بسرعة. انا حختار البيتزا. 1 2 3 4. يلا روحي المكانك. تمام اني راح اخذ اي اطباق. اخذ هذني ال pink كلش cute. الله cute. انت يلا استعجلي استعجلي. okay اني حسوي هذني. okay 1 2 3. okay 3 4. يلا استعجلوا استعجلوا. وهسه يا متسابقين راح نص الوقت، بقالكم بس نص الوقت، يعني هو ساعة الوقت وهسه راح نص، وهسه بقى نص. يلا استعجلوا استعجلوا. okay هسه انتوا ايش راح تسوون؟ انتوا ايش راح تسوون؟ انا حسوي شو اسمه المعكرونة بالطماطة، وانتي؟ انا حسوي بيتزا. انت ايش راح تسوي؟ انا حسوي لفات الهمبرجر، وانتي؟ انا حسوي البطاطا المهروسة مع شوية من البصل. okay احسنتم. يلا شغلوا الطباخات وابدوا بالطهي. يلا okay راح انزل هاي لانه عم ادخل المواعين. يلا تمام على راحتك. okay اول ماعون، ثاني ماعون، ثالث ماعون، ورابع ماعون. okay خلي رابع ماعون. okay خلي نجيب هذا. okay يلا ابدوا بالثاني. انتوا شو تسوون؟ سووا الاكلة وطهيوها وابدوا بالثانية. okay يلا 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 اطهي اطهي. okay يلا اني هم خل افتح البيتزا. okay خل انزل هاي واحميها واخلي الاطباق. يلا يا اطفال استعجلوا وبقد ما عندكم قدراتكم طلعوها بهذا الطهي، لانه انتم راح تفوزون بجائزة كبرى. okay يلا يلا خل استعجل. okay خل على الطباخ. okay. Okay، انا خلصت. Okay، احسنتي. وانا هم خلصت، احسنتي. يلا انتم بسرعة استعجلوا، جد تنتظرون. بس شو اسمه، نفكر شو نسوي هسه. Okay، يلا، ماكو تفكير لانه راح يخلص الوقت. Okay، يلا الاطباق، الاطباق. Okay، okay، يلا استعجلوا استعجلوا. Okay، بس خلينا نخلي شو اسمه هذني. Okay، انا قربت اخلص. يلا يلا، وانتي هم استعجلي استعجلي. Okay، انا ما راح احتاج الطباخ. Okay، اول وحدة خلصناها، ثاني وحدة خل ابدا بيها بسرعة بسرعة. انا خلصت. Okay، سويانا ثلاث متسابقين خلصوا، هسه بقت الاخيرة، شكلها يعني طبختك شوية صعبة، اي يعني شوية رادها تركيز. يلا على راحتك. Okay، قربت اخلص، انا هم خلصت. يلا هسه واحد واحد يجيب اطباقه ويروح للجنة التحكيم حتى تختار واحد منكم. اول شي نبدأ بيك. تحتاجين مساعدة على شيل الاطباق؟ اي صراحة. يلا تمام، انا حساعدك وانا ما حساعدك. يلا تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو محضرتنا اليوم طبق؟ البيتزا. شكلها طيبة. يلا تفضلي. طب ودي هذول الاطباق عمود احنا نعطيك اطباق البقية. تفضلي، شكرا. Okay، هذا الطبق روحي خليه على مالتك الميز. تمام. يلا تفضلوا. Okay، بسم الله ناكل. Okay، اول شيء اني رايي كطبقك اي هو طيب، بس لو شوية يعني البيتزا بعد خلتها على النار كان يكون اطيب، وبس هذا رايي. بس عاشت ايدك، شكرا. تفضل. باعي انتي شخالة، اول شي انتي شنو الجمال، شكرا. باعي الاكل مالت البيتزا مالتك كلش طيبة، بس البيها الغلط انه انتي خالة معجون هواي وش اسمه وجبن قليل. انتي المفروض تخلين لا هذا هواي ولا هذا قليل، لا هذا قليل لا هذا هواي، المفروض تسويهن. تمام؟ تمام. وبس هذا خطأ كان عندك وكلش صغير، وبس عاشت ايدك، شكرا. تفضل. اني كرأيي البيتزا كلش طيبة، بس لو شو اسمه ضايفة عليها شوية إضافة، يعني ليش بس عجينة وكاتشب وجبن، يعني لو خالي شوية بصل طماطة يعني كان تكون كلش كلش طيبة. تمام؟ بس انتي عاشت ايدك كلش كلش طيبة. عفوا. يلا شيلي اطباقك وروحي الى مالتك المكان. تمام. يلا. يلا جيبونا الشخص الثاني. تمام. يلا دورك انه انت تروحين وتجيبين او تدين اطباقك. تمام. ساعدك؟ يساعدوني. يلا تفضلي. خلا انا حوديش طبق هناك على ميزك. تمام؟ تمام. يلا. يامي شكله طيب. تمام. تفضل. Okay شكرا. تفضلوا. أنا كرأيي أولا يعني كلش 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 طيب ولذيذ، عاشت ايدك، شكرا. وثاني شي انتي كلش يعني كلش طيب، ما بي اي غلط. والمعكرونة طيبة كشكلا وكطعما لذيذ، اني ما بي اي غلطة وعاشت ايدك، شكرا. اني شو اسمه كلش طيب هم، بس هو كطعمه كلش طيب، بس كشكله الفوق الورقاية او الخالته فوقه، يعني اللي منطي لمسة شوية، عرفتي؟ اي، لو خلى وحدة كان يكون احلى. وهمنا لو شو اسمه مقصقصته وخلته فوقه كان يكون روعة. ان كان هذا او هذا هو نفس الشيء، بس طيب يعني. شكرا. اني والله يعني كنفسي انت ما تعرفين انه انا احب شو اسمه المعكرونة او بالاحرى السباكيتي، فما راح اقيم، راح اقول الاسطورة فوق اللذيذ. شكرا. يلا تفضلي شيلي اطباقك وروحي الى مكانك. تمام. يلا جيبونا الشخص الثالث. okay، يلا لجنة التحكيم تنتظرك. وبقي طبق واحد على مود شو اسمه، يعني على مود نحكم عليه. تمام. هاي شيله بقى واحد، انا هشيله بقي هنا هذا. يلا يلا. يا سلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل، تفضلي، تفضل. okay، همبرجر. اول شي اني كتقييمي له، اولا اني كلش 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 طيب الهمبرجر، يعني عاشت ايدك، بس شو اسمه الصوصات، على الصوصات ايه، شوف هو طيبات، الكاتشب okay يعني مقبول، بس المايونيز هواي خال مايونيز، وخاصة ويا المايونيز جبن، فهذا يعني ما يرهم. لو خال واحد او خالهم اثنيناتهم okay، بس لو قللت شوية من الجبن وشوية من المايونيز، هم هواي من المايونيز، لان المايونيز الا نادرا يخلوه بالهمبرجر. فبس كان هذا رأيي. okay، اني كلش كلش طيب يعني عاشت ايدك، بس شو اسمه الخبز مال الهمبرجر لو شوية محمصة اكثر كان يكون اطيب. okay، اني كشكلا وكطعما يعني perfect، كلش طيب، بس هم انا اقول لك على المايونيز وعلى الجبن يعني ما مرهمهن ابدا. اي صح، اي فيعني نفس رأيه. كلش حلو، عاشت ايدك وايدك. يلا تفضل شيل مواعينك وروح الى مكانك. يلا. جيبوا لنا الشخص الرابع وهو الاخير. okay، يلا الحكام ينادوك. يلا تفضل شيلي اطباقك. وبقي طبق واحد. تمام، يلا. okay، تفضل، تفضلي، تفضلي، تفضل. كتلته مهروسة. كنسبة إلي أني هي كلش كلش طيبة، بس شو اسمه هواي خال عليها فوق بصل، هواي هواي، فلو خاله قليل كان يكون أطيب. okay، أني أول شي شيل كعكات الحلوات. ثانيا شو اسمه هو هم طيب، بس البوتيتا المهروسة وهواي هواي هرستها. تمام، يعني فهذا يعني لما تمغضيها أو تاكليها يعني شلون، يعني هواي كلش يعني هواي هارستها بس. okay تمام، اني ولا طيبة ما بيها شي، بس لو خالة شوية يعني بقدونس شوية، يعني كان شوية حلا الطعم كان يكون اطيب بس. okay تفضلي شي مو عينك وروحي للمكانك. تمام. هسه المطلوب منكم هو انه تودون الاطفال للمكان الاخير، اخير اخير شي، ورقوا توكا بوكا، خل تبقى وياهم واحنا وياك نقرر شنو. Okay، تمام، روحوا خذيهم رقا وتوكو بوكو وديهم المكان. تمام، يلا تعالوا حبايبي، خل نروح المكان عمود يقررون لجنة الحكام على راحتهم. تمام، يلا تفضلوا اجلسوا هنا بين ما يقررون. متحمسين؟ كلش متحمسين. يلا خل شوية نسولف. تعرفوني لو لا؟ اي نعرفك، انا مشتركة بقناتك، اموت عليها حبيبتي. بعد من يعرفني؟ اني والله البارحة شفتك وصدفة جيتي هنا. وانتي تعرفيني؟ والله لما كنت صغيرة اتابع، بس هسه كبرت. لا، انا لا تسأليني، كلها اتابع gaming فين. Okay، انا اشترك بقناتك. يلا عافية، اشتركوا على مود نوصل 5000 مشترك. اوه، ان شاء الله توصلين. الله، متحمسة كلش، انا متحمسة. يلا okay، هسه شو مقررون؟ انا صراحة يعني انت باوع، كلهم يعني اغلبهم بيهم عيوب شوية، فانا كقرارا الي اختار شو اسمه البنية الثانية وهي سارة. اي، اختار سارة. انا هم سارة، انا هم سارة. خلاص، يعني انتم متوقعين يعني سارة؟ خلاص سارة. اي سارة، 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 اخر كلام، اخر كلام. يلا خل اجيب طبق سارة. Okay، وهذا طبق سارة. Okay، يلا نروح نادي رقاو توكا بوكا. تمام، رقاو توكا بوكا، يلا لجنة التحكيم قررت منو راح تختار منكم، ويلا تعالوا. Okay، متحمسة. Okay، يلا تعالوا حبايبي، يلا. Okay، لا، ابقوا هنا، ابقوا هنا، ابقوا هنا، اوقفوا، اوقفوا. اول شي انا كي كلمتي لكم، اول شي كلكم ابدعتوا، ومهما كان اذا خسرت انت او فزت، ظل على يعني شلون على مالتك الموهبة، ظل على مكانك ستة طباخ او موهبتك الطبخ، ابقى، لا تقول انا خسرت بهذا البرنامج خلاص اتوقف عن طبخي او اتوقف عن موهبتي. استمر في موهبتك. بس هذا اللي حاب اقوله. اني اول شي كلكم حلوين، كلكم اطباخكم حلوين، وكلكم شكلكم حلوين، بس يعني لازم نختار شخص واحد، وهاي كلمتي. اني اللي اقوله هو انه كل لعبة الها فوز وخسارة، ولازم كل لعبة يصير لها فوز وخسارة، وهاي البرنامج مثل اللعبة الكم، ولازم واحد يفوز وواحد يخسر، وبس هذه كلمتي. يلا نعرف من نقول منو. رقاو توكا بوكا، تفضل روح جيبي الطبق، وهي اللحظة الحاسمة. Okay، والفائز هو منو؟ يلا يما راح ابكي. الفائز هو سارة. مبروك سارة، مبروك، مبروك. الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم. يلا متحمسة، متحمسة. مبروك سارونا حبيبتي، الله يبارك فيك. مبروك سارة، مبروك، الله يبارك فيكم كلكم، كلكم، كلكم. يلا سارة مبروك، وهسه نروح نحتفليات هناك، وانتو تفضلوا، روحوا لبيوتكم. عاشتيتكم على اطباقكم وعلى جهدكم، وان شاء الله نتقابل وياكم مرة ثانية. Okay. يلا سارة مبروك على الفوز، نخلي طبقك على صفحة ونروح نحتفل بفوزك. يلا احنا حنروح لكم هناك. Okay، نوقف هنا. يلا سارة بسرعة بسرعة من نحتفل بيك. تفضل الكأس وتفضل المبلغ المالي. ونقول لك مبروك سارة على فوزك واجتهادك بهاي البرنامج. وبس حبايبي وأعزائي المشاهدين، تنتهي برنامجنا بفرح ومو حزن، بفرح بإذن الله الدوم إلكم وإلنا. وبس نفس ما شفتوا سارة اليوم فازت بالبرنامج والباقين صح وما خسروا. بس أحب أقول لكم كلمة، إذا أنتوا عندكم موهبة لا يعني شلون اتركوها، ابقوا بيها. وحتى إذا شاركتوا ببرنامج أو أحد قال لكم كلمة مو حلوة وقال لكم مثلا موهبتكم مو حلوة أو هيك شيء، أنت استمر بموهبتك لأن أنت تستطيع. ومبروك سارة، مبروك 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 سارة. الله يبارك فيكم. وتفضلي سارة، قولي اي كلمة تريديها. ونفس ما قال اول واحد، انه ابقى بماتكم المجهود او بموهبتكم، ولا تستغنون عنها وابقوا بيها. وبس هذا اللي احب اقوله، وشكرا للجنة الحكام انه اختاريتوني. حبيبتي سارة، انتي اجتهدتي بالموهبة مالتك، فيعني النا الحق انه نختارك. اي صح، نفس كلامه، يعني مو انه نقول احنا اختريناك كقصد، انتي اجتهدتي بطبخك وطلع طيب واختاريناك. وبس نفس كلامهم. وبس لا تنسون انه تتابعون هذا البرنامج وتخلوا له like واشتراك، ولا تنسون تشتركون بقناة رقاوي توكا بوكا. وبس، bye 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 bye.